سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. صحة فطوركم، ان شاء الله رمضان جاز عليكم خفيف. déjà اليوم رانا 16، راهو يجري. ربي يتقبل منا الصيام والقيام ان شاء الله. و est-ce que راكم ديروا تحلية؟ انا رمضان complet هذا وين درت هذه التحليه. اروحوا نديروها كيف كيف، سهلة مهله وقنبله في البن. نبداو اول حاجة، نسحقوا كاس crème liquide خاصة بالحلويات، 35% مادة دسمه. نزيدو معاها كاس معمر مليح تاع شونتي، نطلعوهم ونزيدو معاهم نص كاس حليب. نبقاو نزيدو فيه بالتدريج، نزيدو ونطلعو la crème تاعنا. خذوا وقتكم نتوما تطلعوا فيها باش تطلع لكم bien. ومن بعد نزيدو معاها pot yaourt goût fraise، نزيدو معاهم زوج مغارف كبار تاع fromage. انا درت هذا، اذا كان ما كاش تقدروا تقطعوا شوية fraise، ديروا معاها شوية سكر وطيبوها وتزيدوها. ومن بعد نروحوا les boudoirs تاعنا. les boudoirs هذه la marque ما ننصحكمش بها، هذه اللي sachet تاعها rose، مفتين في حاله رقاق سكتوبر. نتوما شرو نوعية مليحة. نحكموا les boudoirs تاعنا، نحو لهم غير شوية من تحت باش نقدروا نوقفوهم في ال cerceau، ولا تحبوا تخلوهم وديروا شوية la crème من الداخل وتوقفوا les boudoirs تاعكم. والحليب اللي حنغمس فيه les boudoirs زدت له شوية l'arôme تاع ال fraise، اختياري، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش. les boudoirs تاع le tour ما تغمسوهمش من الجهتين، غمسوهم غير من جهة واحدة وستفوهم في ال cerceau تاعكم كما راكم تشوفوا فيهم. نديروا الطبقة الاولى تاع les boudoirs، نغمسوهم عادي كيما نغمسوا les boudoirs تاعنا، نستفوهم كامل في الداخل تاع ال cerceau تاعنا، ونزيدوا عليهم la crème اللي كنا طلعناها من قبيل، ونكملوا الطبقة تاعنا عادي كيما نديروا اي تحليه. شوفوا كيفاش les boudoirs جاوني مفتين، même هذوك النصاص اللي نحيتهم زدت درتهم الداخل، وكملت بطبقه اخيرة تاع la crème ودخلوها تبرد لكم. ما ديروش الغلطة تاعي، انا رحت direct درت super crème، درتها direct على la crème قبل ما تبرد لي. نتوما لا لا، خلوها تبرد قبل ومن بعد خرجوها وكملوا التزيين تاعكم. ديروا لها super crème من الفوق والتزيين يبقى اختياري. انا قطعت شوية fraise ودرتها في les côtés ساير داير، ودرت حبات تاع fraise قطعتهم هكا في الوسط وفتحتهم ودرتهم à côté. التزيين كيما قلت لكم ونقول لكم دائما يبقى اختياري، هنا نتيا واش تحبي ديري وتبدعي. مسحتها ب la gelée وخليتها تبرد في خاطرها في الفريجيدير. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، تحلية بزاف هايلة ساهله، تستمتعوا نتوما ديروا فيها. هنا مور ما بردت لي نحيت لها ال cerceau وقسمتها معاكم باش تشوفوا كيفاش جات. انا درت ثلاث طبقات boudoir وثلاث طبقات la crème، جات بزاف بنينه. ان شاء الله تجربوها تستمتعوا بها. ما تنساوش تزوروني في الانستغرام، خليته لكم لهنا. bye.